C'est la première enquête de cette ampleur réalisée par notre organisation internationale Alerte et c'est la première enquête aussi de cette ampleur réalisée dans ces deux quartiers, Douar Hicher et Hay Tadamoun. Alors l'enquête s'appuie sur deux volets, un volet quantitatif et un volet qualitatif. Le volet quantitatif repose sur un échantillon de 740 jeunes répartis sur les deux quartiers, basé sur la population mère des deux quartiers, sur le recensement, les chiffres du recensement de 2004, plus les statistiques aussi de 2010. Donc 740, on a pris en considération plusieurs variables, quatre variables. La variable genre, hommes et femmes, la variable âge, par tranche d'âge, de 18 à 34 ans, mais en quatre tranches d'âge, la variable scolaire, niveau de scolarité, et puis la variable aussi travail, inactif, actif, cherchant un travail, etc. Un très long questionnaire d'une vingtaine de pages avec plusieurs entrées. La première entrée, c'est l'origine sociale de l'enquêté. Famille, origine de la famille, travail du père, de la mère, nombre de sœurs et frères, etc. Puis une entrée par le quartier, pour situer un peu le jeune dans son rapport à son quartier, les lieux fréquentés dans le quartier, les rapports avec les amis, l'entourage du quartier, etc. Après, une entrée par le parcours scolaire, la scolarité du jeune, les échecs, la violence dans l'école, le rapport à l'institution scolaire, le rapport à la scolarité et l'encadrement parental, l'entrée par le, si vous voulez, le parcours professionnel, mais c'est surtout la recherche du travail, la question du chômage, que représente le chômage pour le jeune, que représente le travail pour le jeune, comment on fait pour chercher, pour trouver un travail, etc. Et puis, une grande entrée par le rapport aux institutions, donc avec une comparaison avant et après la révolution. احنا سالنا زوز اسئله، enfin اكثر من زوز اسئله، ما الهمين يظهر لي زوز اسئله. سالنا الشباب هذايا شنو كي تقدموا رواحكم، كيفاش تقدموا رواحكم، تقولوا انتم من الحومه الفلانيه، معناها خارج الحي، من الحومه الفلانيه ولا من البودريه ولا حي تضامن، ولا تقولوا ولايه منوبه، ولايه اريانا، باش تغطيو على les origines نتاعكم، ولا شيء اخر. هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه، وقت اللي نقولوا لهم شنو هو راي الناس عليكم، bon، قبل الثوره وبعد الثوره نسالوهم، الحاجات اللي تخرج اكثر هي حي مجرمه، حي مشاكل، حي سلفيه، بعد الثوره تولي سلفيه، حي donc ال représentation اللي فما على الزوز احياء مربوطه معناها بالعنف. Bon، الوصمه معناها ال conclusion، باش نرجعوا لسؤالك، stigmate، معناها فما stigmate وفما محاوله من الشباب بانه يستعملوا هذا ال stigmate ضدهم، معناها ضد stigmate نفسه، ضد الناس اللي حاملينه، معناتها في شكل نتاع دفاعي، وفي شكل انهم فما fierté معناها من l'appartenance للاحياء هذه، وفما solidarité بين الشباب اللي موجود في الاحياء هذه، اللي هي bon renvoie لظروفهم المعيشيه، bon، الحاجات اللي يتقاسموها، البطاله والمشاكل et cetera. نجم نقولوا كلمتي في العلاقة معناها في مؤسسات الدولة، surtout بعد الثورة، خيبة أمل كبيرة، والكلمات اللي استعملوهم هما رشوة، حقرة وغياب المسؤولين. وثم علاقة أخرى عندها معنى أكثر يمكن في الأحياء هذيك، en tout cas حسب الدراسة نتاعنا، العلاقة مع الحاكم اللي ما تبدلتش، donc ومربوطة بالكلام هذا، حقرة. الحاكم يعني في اللغة نتاعنا البوليس، معناها قرابة 70% déclarent اللي الزطلة موجودة، تستعمل، تستهلك في المدارس عند الصغار معناها وفي les collèges. ما سالناش هل تتعاطى، ما سالنا هل في رايك هل في المدارس الزطله. السؤال الثاني مباشر اللي سالناه على الزطله هو في ال questionnaire quantitatif هو حول القانون نتاع 52. C'est une double peine، معناتها الزطله، la loi 52 معناها c'est double peine، لاني سجنيه وماليه، ونزيدوا لانه الوضع الاجتماعي هكاك، معناها on arrive à la triple peine dans le cas de، وخصوصا مع les mineurs évidemment، parce que ثم العديد، احنا التقينا مع بعض les mineurs اللي bon زاد تسلط عليهم قانون 52، اللي يعني معناها bon كيف نقولوا بالتونسي تقصف عمره، معناها انتهى انتهى. العلاقة بالاعلام اللي تحس اللي هي مش علاقة باهيه، معناها ال perception عند الشباب نتاع الاعلام c'est une perception négative، معناها y a aucun doute là-dessus. وقت اللي احنا نجيو ونقدموا رواحنا on se démarque par rapport الاعلام، نقولوا لي رانا مانيش نعملوا، مانيش صحفيين، مانيش باش نصوروا، نحن نعملوا في بحث اللي باش نحكيو فيه، voilà باش نسالوكم باش نفهم. اي فما نظره سلبيه، ونظره سلبية نتيجة التغطية الاعلامية الطاغية نتاع بعض القنوات. D'ailleurs شوف، واحد يعمل جوجل، يجوجل دوار هيشر وهاو تشوف شو يخرج، معناها كيفاش التغطية الاعلامية اكثر من الطاغية للحي هذا. Donc النظرة تعكس كذلك نظره الاعلام للواحد اللي هو ما يفرقش واللي هو bon c'est une vision totalisante، criminalisante، معناها تجريميه في نهاية المطاف بالنسبة للشباب اللي عايش في الاحياء. فقدان الثقة في التعليم ك ascenseur معناها social، معناها التعليم والشهادة تنجم تعطي عمل. معناها اللي نلاحظوها انه خلافا للجيل نتاع الاباء، الجيل الجديد فقد الثقة في انه التعليم ينجم يوصل يعني يوصل عمل. وانه على الاسئلة علاش تقراو، الجواب الاكثر اللي يبرز اكثر هو باش يرضيو والديهم، معناها ما يقراش ليه، يقرا الاخرين. وهذا لانه في فهم انه التعليم ما يؤديش للشغل، وبالعكس معناها وقت تشوف بالارقام اللي عندهم شهايد هما اللي اكثر يعانيوا من معناها plus شهادتك تطلع plus تعاني اكثر من ال chômage. Bon هذا يلزم واحد يدققه لانه تفسيراته عديده، تفسيراته ينجم يكون اللي عنده شهادة يخدم في خدمات من نوع غادي ما يعتبرهاش خدمة، alors اللي ما عنده حتى شهادة حتى كي يخدم نهار يعتبر روحه يخدم. ينجم عنده معنى بانه اللي عنده شهادات ما يحبش يخدم، اللي يجي ويستنى في حاجة plus sûre et cetera. Mais هذه هي العلاقة. وكلمه اخرى على التعليق على شو اسمه ال chômage، معناتها كيفاش احنا سالنا سؤال مفتوح، شنو يعني لك ال chômage، معناتها ال chômage. وثم زوج حاجات تخرج اللي معناتها bon qui impressionnent، qui surprenantes. الحاجة الاولى هو المعاناة النفسية، يعني الناس كل تحكي على معاناة نفسية ال chômage، معناها الناس متاثرة ومتالمه، معناها شيء c'est une grande souffrance، مش خاطر ساعات نسمعوا ما يحبوش يخدموا الشباب، c'est une grande souffrance بالنسبة لهم. والحاجة الثانية هي اللي مربوطة زاد بال chômage، التعبير على ال chômage بالنسبة للشباب هذايا c'est la mort، c'est الموت، c'est و ça c'est quelque chose très très fort. معناها ال chômage هو الياس، ياس، الموت.